لاعب المشاكس والمشاغب محمد عامر. صفقة قوية، صفقة قوية. هيك ما تحبون محمد؟ صفقة قوية بابا، بطل بطل عمودي. صفقة قوية لمحمد. افضل لاعب رامي سرمد. وين رامي؟ صفقة بابا، اشو ما اسمع صفقة. صفقة بابا قوية. يلا صفقة قوية رامي. صفقة. ياسين علي جائزة افضل لاعب هذا الشهر. وين ياسين؟ تعال تعال تعال، صفقوا له صفقوا له بابا، صفقوا له. يلا بابا صفقوا له قوي، صفقوا له قوي. صفقة قوية ياسين، صفقة قوية.